لعبناكم صحه، لعبناكم مع 2:30 د العشية ولا 2 د العشيه، حيت القجع اللي حاكم الكاف. بالمناسبه، عيب، المنتخب الوحيد في افريقيا، الوحيد في افريقيا اخواني الكرام اللي لعب مع 2 د العشية بوحدكم. لعبناكم صحة مع 2 د العشية وخسرتوا ب6-0 صحة معانا وبالخريطه، ودينا لكم تنظيم كاس افريقيا صحة وما عندنا حتى شي ملعب مبني، وغتجيو تلعبوا هنايا في الرباط صحة باذن الله. غادي ندوزوكم تحت الارض في ملعب مولاي الحسن، والله لا تزدوا من شي دروج الفوق. وغتلعبوا، غتهبطوا للملعب تحت الارض، 12 متر تحت من الارض اخواني الكرام. voilà، نيشان. وغتجيو عند صحة عند البلاد المطبعة اللي كتعامل مع إسرائيل، واللي حنايا بطبيعة الحال كنبوسوا اليدين وكنقولوا عاش الملك العياشة. وغتجيو عند المخزن صحة تلعبوا هنايا، وغتدخلوا من دخل هذا المطار وانتم كتشوفوا في الخريطة كاملة صحة. في انتظار الله يرحم الوالدين أن السلطات ديالنا الله يجازيكم بخير، إلا جات على خاطركم في ذاك ال cachet زيدوا لنا خريطة، الله يرحم لكم الوالدين، ديال الدخول والخروج، الله يرحم لكم الوالدين. حنا كنسافروا والمغاربة تيجي والعالم تيجي، الخريطة ديالنا تكون في ال cachet كما عندنا في la carte nationale، تكون عندنا ان شاء الله حتى في ال cachet، خايبة سهلة. رضوان، بغيت نقول غير واحد كلمة وحده على دخينا اللي نزل بهذه الطريقة. تفضل. انا الاخوان انا دير ما كنبغي نبان انا بوجهي مع رضوان. وغتجيو غتلعبوا في ملعب سميتو مولاي الحسن، وتا لا ما بغيتيش تقولها ملي غيكون نقل التلفازي غتكتب لك ستاد مولاي الحسن، صحة غتقرا ستاد مولاي الحسن. تخيلوا الاخوان في الجزائر غتجيو لواحد من نهار ملي غتحط رجلك هنا وانت كتشوف الخريطة كاملة. كبر ديك الصورة اخويا رضوان، نهضر مع هذا نقول له واحد الكلمة. كتعامل بالفلوس ديال المغاربة اللي فيهم الراس ديال الملك. غير ملي غادي تكتب انت مولا هادشي، واحد كتب في التعليق مولاكم، مولاي الحسن مالك، ولكن ما غادي تكتبها انت في التلفازه ديالك صحة وغطلع لك مولاي الحسن مالك. وغادي تجي عند بلاد المخزن وغتعامل بالفلوس اللي فيهم الملك ومولاي الحسن. تخيل جيبك غيولي عندك في الجيب، وغديو معاكم تذكار هنا، كاين اللي غيدي تذكار فلوس، كاين اللي غيبقى عنده الصرف، كاين اللي وغديو معاكم الفلوس ديال المغرب في جيبكم. صحة اخواني الكرام. نقول له اخويا واحد الكلمة لهاد خينا اللي نزل هادي ما ندير دار ديك الصورة باش يشوفني مزيان. ما عندي ما ندير لك خويا، هي هكا دايرة. كيقولوا الهربه تسلك، ولكن عرفتي الهربه اللي درتي.